بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بنستكمل موضوع البلوك شير فيلير باث جراف. موضوع تاني بإذن الله هنتطرق إليه وهو الكوبد بيم واليو بي اس فاليو كونديشن. من الموقع اللي هو beginnerstructureengineering.com BGS SCM 14 على BGSG بيعرف هنا البلوك شير. عنده حالة ان اي بيم حصل له بلوك شير، انفصل منه جزء فبيطلع بالبليت بتاعه مع مجموعة المسامير. ده مود اوف فيلير. في مود تاني اوف فيلير ان هو بياخد الجزء الفوقاني اللي اصبح على هيئة تي سيكشن مع البليت وشوية البولت اللي متربطين معاه. يمكن الصورة الجاية ان شاء الله تبقى اوضح قدام حضراتكم. البلوك شير باث نمرة 1، الجزء منفصل اللي هو الجزء الوسطاني طالع بالمسامير بتاعته البولتس، وده التنشن بتشد هنا تنشن، يبقى هنا تنشن على الوجه العمودي على اتجاه القوة، والشير فورس زي ما حضرتك شايفين في الاتجاه الموازي لاتجاه القوة. ده الاتزان هنا راح يمين والسميشن راح شمال. لما الفورس بالتبعية عشان الاتزان اللي راح شمال هنا كشير يقابله شير رايح يمين وشير رايح يمين، والتنشن طبعا رايح في اتجاه اللود او عمودي على السكشن اللي هو عمودي على التنشن. البلوك شير باث نمبر 2 اللي هو انفصل الجزء ده على هيئة التي سكشن، ده التنشن برضو، ده الوجهين الموازيين لاتجاه القوة، بس الشير هنا هيبقى في وجه واحد لان هنا ما قصش كده. لو كان قص كده زي الحالة اللي فاتت كان يحصل له 2 شير، لانه هنا ما جاش قص على المسامير فما فيش سطحين متداخلين مع بعض، يبقى هنا في شير وهنا في تنشن، وده الجزء المقابل ليه. اخر حاجه اللي هي البلوك شير باث نمبر 3، ان هو قطع كده ومشي كده، وبالتالي يبقى عنده هنا في الاتجاه العمودي على اتجاه المستوى العمودي على اتجاه قوه عنده تنشن وعنده شير، يبقى هنا جزء وهنا جزء، وده المقابل ليه للاتزان، والسكشن بتاعه اصبح تي سكشن. نبص على المعادله اللي هي بتاعت البلوك شير سترينث. النومينال سترينث له قيمه بتتحسب اللي هي 0.6 اف التيميت اريا نت بتاعت الشير زائد اليو بي اس اف التيميت اريا نت بتاعت التنشن، لابد انها تكون اقل من او تساوي 0.6 اف ييلد اريا جروس بتاعت الشير زائد اليو بي اس اف التيميت اريا نت بتاعت التنشن. قلنا ان ده هو الجزء اللي هو الابر ليميت. بياخد الكلام ده بعد ما بيستكمل، بياخد الار ان المينيمم فاليو من القيمتين. اذا حابب يروح يصمم حسب ال ار اف دي بيضرب في 75%، اذا هيصمم على الاي اس دي هيقسم على 2. طيب الجديد احنا بيقول لك في الكومنتري الكونديشنز اللي هي بتاعت اليو بي اس بتساوي 1 واليو بي اس بتساوي نص. الكوبد بيم هو عباره عن قص في الفلانج بتاع كاميرا فرعيه بتحمل على كاميرا رئيسيه زي ما حضراتكم شايفين في الرسمه دي. قاصص هنا في الفلانج في الجزء بتاع الكاميرا دي، وقاصص في الفلانج بتاع الجزء الكاميرا الثانيه، وعامل كونكشن عن طريق استعمال انجل وعامل لها بولتس. الشكل الثاني انه عايز يجيب كاميرا عن طريق الونش كرين ديو تو كونستراكشن، وعايز يثبتها بين عمودين. وهنا القطاع زي ما حضراتكم شايفين اللي هو القطاع العمودي اللي بيبين ان قطاع الكاميرا اللي هو الاي سيكشن، والقطاع الثاني اللي هو بتاع الكاميرا اللي هتنزل اللي هي الكاميرا اللاترال، وعامل هنا شير بليت. وقايل لك ان البوتوم فلانج كوبت to avoid interference with shear plate، يعني عنده هو shear plate فراح هو قصص البوتوم فلانج عشان يقدر يسقط الكاميرا. نشوف السلايد اللي بعد كده ان شاء الله.
بيقول لك in some cases field condition may dictate the requirement of the cube. ظروف الموقع هي اللي بتحتم عليك ان انت تعمل عمليه القص في الفلانج دي. For example figure 11.1 اللي عدى show a beam framing into a web of a column. When this beam is erected into its final position, it is dropped down in between the column flange. This particular beam would require a cobbed bottom flange in order to be placed without an obstruction. بتتطلب ان انت تقص في البوتوم فلانج، تمام، عشان ما يحصلش obstruction، يحصل مشاكل واعاقات. Other common cobbed connections are shown in 11.2. تعال نشوف 11.2. دلوقتي حضرتك ادي كاميرا فرعيه بتحمل على كاميرا رئيسيه. اللي هنا بيجي لك رياكشن نتيجه التحميل. هنا النظام ان هو ركب الكاميرا دي على الكاميرا دي، وبالتالي قص جزء من الويب وجزء من الفلانج. ايه القوه اللي بتاثر علينا؟ زي ما حضراتكم عارفين اللي هي الرياكشن، والرياكشن ده بيعمل بيندنج مومنت. فالبيندنج مومنت في الجزء الصغير ده القطاع محتاج تدعيم على اساس ان هو يزود الاس اكس اللي هي البيندنج سيكشن موديلس. فبدل ما القطاع بتاعك لانه انت قصيت فالقطاع بتاعك بقى تي، رحت انت مدعمه باثنين بليد زي ما احنا شايفين، واحد من هنا واحد من هنا، وبالتالي السيكشن موديلس بتاعك بيزيد. طيب الشكل الثاني اللي قدام حضراتكم اللي هو التوب فلانج كوب، اللي هو زي اتكلمنا عليه في المره اللي فاتت، انه بيقص هنا وحاطط هنا ايه انجل، ومجموعه البولتس اللي هو بيصممها بناء على ريكويرمنت بتاعت الكونكشن. ده هنا قص في التوب فلانج بس. الرسمه اللي بعد كده انه قصص في البولز فلانج فوق وتحت. القطاع الكبير اضطر ان هو يستعمل مجموعه مسامير كبيره due to reaction. وبعدين الكود بيدي لك عده اشكال من القص وتختلف مسمياتها زي ما هنشوف. بيقول لك a beam is defined as a removable part of the web and flange. يبقى هنا قص حته من الفلانج وحته من الويب، فدي اللي هو الكوب، تمام. الشكل الثاني اللي هو البلوك ان هو قص حتتين من الفلانج زي ما حضراتكم شايفين. بلوك is the removal of the flange only، بس ما قصش الايه الويب، يبقى الويب بتاعه ايه في وضعه الاساسي ايه مكمل. and cut is the removal of one side of the flange، قص حته بس من الفلانج والويب مكمل، فده بيسموه الكات. in each of these cases it is common to refer to any of them as cope since the analysis and design procedure are similar. يعني اذا حل مساله فبيقول لك ان ده اسمه كوب بيم، ده بيرجعش يقول لك بقى ده كوب وده بلوك وده كات. فالفكره العامه ان هو في سيكشن في المواصفات بتقول لك ديزاين اوف كوب بيم. طيب الحالات اللي هي بتاعت اليو بي اس بتساوي واحد، اللي هي الحالات اللي قدام حضراتكم الموجوده هنا. لكن الحاله اللي استجدت علينا اللي هو ان الموضوع هنا في تنشن وهنا في شير. ده نتيجه الرياكشن بيزق. الرياكشن ان الكاميرا دي محمله على الكاميرا اللي هي المين، جاي منها رياكشن، فالرياكشن فبيزق هنا بيعمل شير ستريسز عند مجموعه البولتات في الاتجاه اللي هو الرأسي، والجزء ده بيقاوم برضو، فبيحصل فيه زي نوع من التنشن او دي تنسايل اريا، وبيحصل نوع من اليونيفورم لما يكون شغال على صف واحد من البولتس او مجموعه من البولتات اقرب الى الايدج. ده التنشن والاريا اللي هو المعروف اللي هو تنسايل فورس. وهنا دايجونال في التراس برضو هنا في اندر تنشن، وبالتالي الشير بلوك بتاعه عنده وجه بيحصل فيه شير ستريسز، وعنده وجه اخر فيه تنشن ستريسز. ده الجزء الخاص باللحام، ده الجزء بتاع البولت، ده الجزء بتاع اللحام.
ودي كونديشن تانية كوبد برضو متلحمة. دي كوبد بيم سنجل رو بيم اند كونكشن. وهنا انجل اند اندر تنشن، وهنا جاست بليت. كل دول يو بي اس بتساوي 1. ايه الحالة بتاعتنا اللي هي اليو بي اس في الكوبد بتساوي نص، اللي هي الحالة ان هو بيحصل بلوك شير في الصف الثاني. يعني الصف الاولاني لو حصل بلوك شير في الجزء ده يبقى هنا ما زال في يونيفورم ستريس، لكن لو البلوك شير دخل في مجموعة البولتات الصف الثاني بيقول لك ان التنشن هنا irregular، وبالتالي تاخد اليو بي اس بتساوي نص. زي ما حضراتكم شايفين برضو الشكل ده، يبقى ده التير اوت، وده الجزء بتاع الشير اريا، وده الجزء بتاع التنشن اريا في الصف الاولاني. لكن اذا راح في الصف الثاني يبقى مجموعه المسامير الثانيه عليها شير، والجزء السفلي عليه تنشن اريا، ولكن مش يونيفورم ستريس، وبالتالي بياخد اليو بي اس بتساوي نص. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.